اهلا وسهلا بكم في القناه، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم راح نحكي لكم على خبر انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي، راح نمد لكم تعليق تاعي الشخصي والحقيقة هذا الخبر. اول حاجه، هذه النسبة تاع 5.74% ونسبة الرسوب 94.26%، هذه نسبة حقيقية لكن ليست نهائية، بمعنى أنه المناصب المالية هذا هو العدد تاعهم، لكن ما زالت مناصب مالية أخرى راهم خلصوا دراهمها في شهر مارس، يعني الإحصائيات راح يتبدلوا والمناصب راح يزيدوا، وهذه راح تكون في شهر جوان، يعني في هذا الشهر راح يزيدوا المناصب ويولوا ال double على هذو المناصب. تسمى هذه ماهيش النسبة الأخيرة، هذه النسبة الأولية فقط وعدد المناصب الأولية فقط. تسمى اللي شاف هذا الخبر ما يصدقوش وما تتشائموش وما تحزنوش، راح يكونوا المناصب أكبر من هذه أضعاف مضاعفة. هذه هي. تسمى الحمد لله يا ربي تكونوا فهمتوني مليح أنه هذه مناصب مالية وليس شاغرة. هذه هي.